السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح نديرو وصفة تاع رمضان اللي impossible تخطي طابلة تاع رمضان، هي قلب اللوز بمقادير مضبوطة وسهلة، بربي ان شاء الله تعجبكم بنينة يعني جات، والمقادير تاعها ساهلين بزاف وتجي بنينة ما شاء الله. نبداو في طريقة التحضير. حباباتي راح نسهلكم بزاف العملية تاع الوزن باش comme ça تنجحوا فيه. واش درت هنا؟ درت نص لتر ماء ودرت لها، شفتوا هاد الياغورت هذه، درنا 3 باطات تاع سكر ونحطوها. هاد le sirop لازم نوجدوه هو الاول، ونحطوها فوق النار تغلي 10 دقائق 12 دقيقة. واش نحتاجو la pâte حباباتي؟ هنايا عندنا درت لكم بهذا bien sûr باش تفهموا مليح. درت 6 كيما هاك الكيل، 6 تاع دقيق احرش، ها هو انا اللي نخدم به، نعطيكم لكم برك la marque. هذا هو، نديرو 6 قلنا pot yaourt تاع دقيق، هاو خشين هاكم تشوفوا فيها، هاك تشوفوا فيها spécial قلب اللوز. نزيدو 3 pots كيما اللي درناهم تاع سكر، القيس كيما تاع الدقيق يعني نمسحوهم 3 ونحركو مليح هذا الدقيق، ندخلو الدقيق مليح في السكر ولا السكر في الدقيق، c'est la même chose كيف كيف. نزيدو مغرف صغير هكا تاع ملح، انا جربته ب noix de coco، راح نزيد مغرف ولا زوج. نتوما ديروا هذه العملية تاعي، ديروها وشوفوا لا عجبتكم هاكم، ما عجبتكم ولا ما عجبتكمش نحيو noix de coco. انا يعجبني ب noix de coco. نزيدو le même pot، نزيدوه زيت، كيلا زيت. Il faut bien sabler هذا الدقيق هذا حباباتي، لازم تدخلوا مليح الزيت في الدقيق bien، خدموه مليح بسوه. نزيدو كيلا البن toujours تاع ال pot تاع الياغورت، نخلطو bien البن ولا العجين. وهنا pot هاكم تشوفوا فيه تاع المزهر، bien mélanger هاد، حركو مليح. السكر يعني باش نقول لكم برك نصيحة، اللي بغى ينقص السكر انا نديرو هكا ويعجبوهم اهل بيتي يعجبوه، donc اللي بغى ينقص السكر ينقص، يدير 2 pots et demi ولا 2 pots تاع ياغورت. donc انا نقسم هذه زوج، راح نجيب ال moule تاعي كيما هكا، راني درت له الزيت برك، ندير نص تاع هاد la pâte هذه، ندير نص هنا comme ça. اللي بغى ما يديروش fourré هكا بالكوكاو ولا باللوز ولا واش عنده ولا واش بغى ما يديرش، يدير غير يديرها normal، كل يديرها كل في البلاطو ويطيبها. انا بقى لي شوية اللوز من البقلاوه المرة اللي فاتت، راح نديرو هكا برك، راكم تشوفوا مش يعني قلت لكم مش هذه بغيتو ديروها بغيتو ما ديروهاش. sinon واش ديروا اللي ما عندوش اللوز وما عندوش الكاوكاو وما عندوش، يخلي شوية عجينه من هذه يدلها الكاكاو باش تجي قهوي برك، وتجي une petite هكا une petite couche، une fine couche صغيرة تاع marron قهوي باش تبان زعما شغل او fourré او قلب اللوز. هذا مكان، ونغطوه ب la partie اللي بقات. دوك نغطوه بشوي حتى نكملوا la partie، نغطيو طول اللوز هذا. ça y est غطينا هذاك، نديرو برك il faut tracer برك، يعني برك راكم تشوفوا نديرو له هكا نطراسيو pour faire piquer برك الاخر تاعنا، نعرفوا ال carré قد شوي نحطوا اللوزه تاعنا برك c'est tout. هنا راح يجيوني par exemple نقولوا راح يجيوني 16، راني درتو برك هكا برك des carrés باش نحط. شتيتو تحطوا لوز، شتيتو تحطوا كاوكاو، تخليو هكاك l'essentiel تاكلوه بالصحة والهنا. وانا déjà شعلنا le four عنده واحد نص ساعة، انا ملي شعلته على 220. degrés، نديروه حتى يحمر. على بالكم قلب اللوز كيفاه يجي، لازم يحمر les côtés تشوفوهم du marron، يعني قهوي تاع صح، ولا surtout doré، لازم يطيب مليح. وكي يطيب juste، حنا déjà ال sirop تاعنا هو واجد، يكون هذا سخون ونسقيوه بال sirop بارد. هاو كيفاه طاب. قادرة تكوني نسيتي ما درتيش ال sirop على الاول، نديروه سخون، مش شرط يكون بارد، لازم حاجة منهم تكون باردة، يا sirop بارد يا هذه باردة. نديرو على la quantité اللي قلت لكم عليها كون نديروها. راكم تشوفوا كيفاه راهو، لازم هك، وتكون ال four تاعكم طفيتوه مازال سخون، ديروه ولا خليوه يشرب كيما بغيتو، يا ديروه في four سخون وهو طافي، تحطوه حتى يشرب ال sirop تاعو ونقصوه ونعطوه لكم احباباتي.